السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبتكم وصفه تاع الشوربة لسان الطير. باش نقول لكم حاجة فقط، انا مانيش انسانه محترفه في الطبخ، ولكن نشارك معكم وصفاتي فقط. اول حاجة نبداها، شوفوا والله العلي العظيم ماني نزيد عليكم، الا ان الشوربة تاعي بنينه بزاف والله العلي العظيم. الحاجة اللي لازم تعرفوها باللي الشوربة تبغي بزاف ليدام، donc كثروا الزيت، ديروا طرف دجاج. من الاحسن انكم ديروا غنمي لان الشوربة تبغي الغنمي. صراحة الشوربة تبغي الغنمي parce que الغنمي déjà يجي ميدم. نحطوا زوج حبات كروطه، حبه بصل، زوج حبات طماطيس، ونخلوهم يتقلوا غاية الغاية، لانه سر الشوربة هي التقلايه. كوني ما الشوربة انا نقص عليها الغاز باش تتقلى في غردها. اهم حاجة انه تتقلى على غاز ناقص. نحرق الدجاج ما تجيش التقلايه هذيك بنينه. الشوربة تاع الغرب تندار بالخروف شواله عادي، ما عندكش الخروف ماشي شرط يا حبيبتي. حنا من بكري ماما تقولنا زعما اذا ما كانش حاجة شغل ما تبلوكيش روحك، ما كانش هذيك ما نطيبش، لا هاك وهاك ونطيب ونحط هذاك ال plat. حطيت الملح، دوك نزيد عليه حرور هكا، نزيد عليه الكركم. ماما اختي تبغينا نديرو الكركم هكا، الفلفل الحمراء، كثري فلفله حمراء باش تجي الشوربة تاعك حمراء. ما تخافيش ما تمررهاش، ولا ديري مغرف كبيرة هكا، مغرف معمره plutôt. انا درت عليها شوية قرفه، تزيديهم سكنجبير. انا سكنجبير راه كامل لي ما راش عندي في الدار، انتي زيدي سكنجبير هكا. تشوفوا التقلايه، الله الله، خلوها تتقلى. دركا غادي نخليها تتقلى في غرضها. نزيد عليها الحمص، عليكم غير حفنة تاع حمص ماشي كبيرة. نزيد عليها هكا، نزيد عليها قزبر كيما هكا. انا الماء راه يحمى، غير يحمى نزيد عليها ونخليها تطيب. تطيب من 40 دقيقة 45 دقيقة على حساب فاش طيبتي. ملي درتها في الكيكوطه تدي لي peut-être واحد 30 minutes 35 minutes. انا puisque درتها في القدرة هكا كبيرة عبيها تدي لي وقت اطول. شواله قلت لكم زيدوا عليها المحامي برك وخلوها. المهم ما تضيفوش على الشوربة تاعكم الماء بارد parce que تصمطوها، فهمتوا؟ نقلع الدجاج، نقلع هذاك القزبر، هذا كاع نقلعه، هذا ينقص. voilà تشوفوا الليدام راها فوقه، شوفوا الليدام كاع طلعت، راكم تشوفوا الليدام فوقه، شوفوا الزيت بلي طابت، وهنا تعرفوها بلي غادي تجيكم شابه. ودركا نقلع الحمص حيتها. شوفوا تقدروا نتوما خطره على خطره تزيدوا لها كيما هكا الريحة. قلت لكم تاع بكري، انا بغيتش ندير غير تاع ال mixeur صاي تاع بكري بالريحه. حنا ما عندناش ريحه، هذه راني ندير هكا. المهم رحيت كاع الخضرة حتى دركا غادي نزيد لها العقدة ولا les épices، غادي نزيد شوية حرور. دابا غادي نقص عليها هذا القزبر ونقص تبقى لي في التالي كاع. ما غاديش انا دركا نقيس ال vermicelle تاعي، من بعد كاع نقيس ال vermicelle. عليكم الامر، انا نبغي لسان الطير. شو لسان الطير؟ شو انا عندي حاجة obligé في الدار، obligé نديرها. مين يقرب ان شاء الله اذان المغرب نحط ال vermicelle ونوريها لكم في طاولة التقديم ان شاء الله. جرائم الاستثمار الفرنسي باستخدام الأسلحة الكيماوية ضد الشعب. ياك ما راش خاصها حاجة كتبان هذه تشرب بغينا ندخل تاع vermicelle. بغينا شوفوا. الشرب ما تبغيهاش، وقال انا اللي نبغيها. كما راكم سمعتوا بابا كان قال لي بلي ما يبغيش الشوربة تاع لسان الطير قصده. اذا نقول لكم حاجة، قسما بالله العلي العظيم لا الغرفيه تاعه. ما قعدتش قطرة منها. هذه غير preuve باللي راني نقول لكم حتى بنت اختي ما تاكلش بزاف الحريره، الشوربة toujours نردها. والله العلي العظيم ماني نزيد عليكم في حاجة، الا انه الغرفيه تاعها كملتها كاع. So هذا مكان جبت لكم الوصفة تاعي تاع الشوربة اللي بسيطة وبنينه بنينه بزاف. اللي عندها ولادها ما يبغوش les soupes ديروا لهم هذا الوصفة السهلة والشابة. هذا مكان، ما تنسوش تخلوا لي like واشتراك، والى الفيديو القادم ان شاء الله.